مبدئيا فيديو اليوم عن خلع حجابي، صرت جلب اموالي. قبل ما نفوت بخلع على الحجاب وقلة الشرف، في حشرة ازعجتني وصار بدها دوس. لك شو صار بالعالم؟ كنت ادوس ارض اليوتيوب سنوبر التيك توك يرجف، اوساخ بدها تتطاول على الاسياده. لا خليهم يذكروا اسمي قبل اليوتيوب وبعد التيك توك. طول بالك عبد فهد، طول بالك، ابوت ايدك طول بالك. فزت بالدور شوي ما زيادة هيك ثقلت. يي عن عيونك. رأي تمام فانزات عبود، اذا بتوافقوني الرأي تمام، كثير مهم يوصلوا. رشوا العتم يرويني. انا شفت واحد طالع عم بقيم غنيته لعبود، قال شو في شيء اسمه رشوا العتم يرويني. عم تتهاضم الاغنية. من فترة نزلنا فيديو عن الشامي، قلت شو يعني رشوا العتم يرويني، والشامي شاف الفيديو زعجه، قال مالي غير افلت كلابي ينبحوا لهم شوي. مع الراوي فكر قال شو بدي اجيب سيرتهم بدون ما يفضوا عرضه ويخلطونه، قال مالي غير حل المح تلميح. وعسري وزارة الداخلية تبعين جيش الخلط رصدت الخبر باكمله، وتم تشكيل وزارة دفاع جيش الخلط للرد وجلب حقوق الاخرين. مشكلة شو بدي اهين بواحد ما عنده كرامة مشغلينه شطافه باليوتيوب، اي واحد بدفع بالحسله. اموت واعرف ليش مسمي حالك ناخذ، انت لحيت وطلع كتف اخوك. هالمرة راح نحلها، ثاني مرة ما بنحلها على الخاص، بصي ايدي واعتذار. نصيحة مني لك، روح العب من تحت الجرايد مشان ما اضل ادوسك. ربك حميد عندي لعبه شده مع الشباب وبدي الحق اخلص تصوير، الله نفذك. شوف انا ماني بحساباتك، انا ما ببيع صوتي مشان حدا يدفع لي مصاري او بيع رايي، وما بشرب المصاري مثلك ومثل اخواتك. المرة راح اعتبرك ولد وغلط، بس ثاني مرة لخليك تعتزل شيء اسمه social media، لخليك تكرهه. يعني انا وخويك فايتين على اليوتيوب بس مشان ندوسكم، يعني انا الارقام والمتابعين هذا ما بيهمني، انا بيهمني ادوسك واطلع بس. يعني نحن مهمتنا شو يا خويي؟ ندوسهم بطلع. يعني مهمتنا دوسكم بس. ما علينا، خلينا ننتقل عقلة الشرف. محمد ووفاء. محمد كان مرزات القرون شوي، قام نبزاد ومبزاد، خليني نشبط لعند السقف. من الاخير خليني نشبط لعند السقف خويي، قال بالحرف واحد. اساله اساله لوين؟ قال اسال ابو عبده، قام بدي ننزل لعند انا عم السقف. بحكي معك انا إيه. بتعرف يعني بتعرف بفوت من الباب ما بفوت، بيطوبز بفوت، عرفت؟ وهالدرجه؟ طالعني كذاب، طالعني خيو، طالعني كذاب. انت شغل خويي، لا يا خوي. هي دير بالك، هي عليك. بيروح عليها من قتلة. كل هالتضحيات مشان المشاهد يستمتع بجمال مرته، انتوا ما بتحسوا ولا بتقدروا، انتوا شعب واطي وسخ ما بتحبوا ولا. الجمال. ولا ولا قال لا بس انا اشوف شعره خلي الوطن العربي كله يكحل عيونه فيه. قال من حسبك بعظمة كنت عنده عظيمة. عندك العيب. هو حسبك بشعر مرته، حسبك بشرفه، شوف انت عنده، انت عنده يعني مصاري، شايفك كنز مصاري. يا عزيز هي مرتك ما ضروري المشاهد يشوف جمالها والبضاعة تبعيتك، يعني هي بتضل بتخصك يا اخوي، يعني هي بتضل بتخصك. يعني بمناسبة 9 مليون خلى مرته تشلح الحجاب هدية، بين ما توصل 12 مليون بتشلحها كل شيء خويي انت. خويي انا خايف على 12 مليون و200 تشاركها مع المتابعين. انت عهده خميس وباقي الاسبوع مع المتابعين، يصل عمره 50 سنة بتكون قص الدر عنا. يلا بدنا نلعب شد شباب، لا تواخذوني يعني، بدنا نلعب هلا شد للصبح. يلا يلي بيخسر بده يشلح لهون. كنت هالفيديو. اذا عجبوا الفيديو اكتبوا قناة، سنو فيديو. والسلام عليكم.